السلام عليكم، تحياتي للجميع. وصفة اليوم راح تكون بخلال نصف ساعة راح تحضرون هاي الوصفة، كل سهلة وبسيطة عليكم وموادها متوفرة عندكم وكلش طيبة بنفس الوقت. بالبداية حبايب اذكروا الله، وبدعمكم أكيد راح يزيد تفاعل الصفحة باللايك والمشاركة. نحضر العجينة، نخلي كوب حليب ونخلي نصف كاسة من الزيت، بيضتين ونخلي ملعقة وسط ملح، ملعقة طعام سكر، ونخلي كوب مي نخفقها شوية ونضيف عليها كوب ونص من الطحين بالتدريج، وتخلون 20 غرام من الخميرة إذا كان فريش أو جافة. طبعا قوام العجين راح يكون عندكم سائل مثل ما واضح قدامكم. نغطي العجينة ونخلي العجينة ترتاح. راح نستعمل الخضروات، طبعا أي شي تحبون تستعملون تقدرون تخلون ماكو مشكلة بهاي الوصفة. أنا استعملت الفلفل الأحمر والفلفل الأخضر والطماطة والبصل والبطاطا. هسه راح تكون واضحة قدامكم الطريقة. طبعا ملاحظة يا أخوان، اللي يحب يستبدل الطحين بطحين الذرة، اللي ما يأكلون الطحين يقدرون يستعملون بهاي الوصفة طحين الذرة وهم تطلع كلش طيبة. بعد ما اختمرت عندي العجينة وضفت عليها الخضروات اللي قطعناها، طبعا إذا تحبون تضيفون عليها اللحم ينطيها نكهة وطعم كلش طيب. راح نخلطها ونخلي عليها ملعقة وسط ملح، وبعدها راح نشتغل على الطباخ مثل ما يكون واضح قدامكم بالفيديو. يا اخوان اذا حابين تسألون اي سؤال اكتبوا بالتعليقات السؤال، وانا ان شاء الله باسرع وقت اقدر اجاوبكم عليها. لا تنسونا باللايكات والمشاركات، ولا تنسونا بالدعاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.